الو، قولي عيني. انت لا تخافين ابد، شلون انسى؟ شلت كريم شمس هم، شلت لي رايحين على البحر نتشمس. حنين اقول اشيل شراشف هم؟ شو تقولين؟ حتى نتمدد هيش على البحر ونتشمس. لك شنو عجوزه ها؟ انت العجوزة عندك وجه هم وتحكين؟ يلا هسه روحي، يلا نعمان هسه يسمعنا بعدين نحكي، يلا باي. آخ يابا، يا ربي شنو هالحار يابا، حمسنا حمس. كان شنو قاعدين بتنور؟ شنو هالحار؟ كلش حارة كلش، ذبت. لو تعرف كم كيلو خسرت نعماني كله من الحر. اي صدق صفية صايرة مثل العودة ضعفانة، ديري بالك لا يصير بيش فقر دم، عيني خطية. يعني يا نعمان انت ما يمر عليك شيء ابد، دائما تصنف علي ها؟ ايه. ها نعماني، تعرف اني شو اقول؟ ايه شو تقولين؟ او بالاصح ست حسنية تقول خلينا نطلع سفرة على الغابات، بس احنا النساوين، بس نساوين ترى. ها شو تقول، تقبل؟ ما دام بس نسوان تروحون لعد تقدرين تروحين صفية، بس اخذي هاي سناء وياك همين حتى لا تظل تسخت ويا هذا التيس الاسود بالشوارع. أنا ما اقدر اروح على الغابات بابا، العالم رايحين على الكازينو بالليل ويفترون وانا اروح على الغابات. سكتي ليش غبية، سكتي، راح تروحين، لا تخليني اكسر عظامك. ها صفية، من تروحين هناك ديري بالك لا تضيعين بناتك، ها لا تنسيهم بفد مكان، انتبهي لان ادري بيك فد وحده ثوله. انت ابد لا تخاف نعماني، أنا راح أخلي البنات يم الحجية من أروح. إيدي يلا لا تطولين كافي، لا تحكين، أنا رايح تأخرت على الشغل، يلا مع السلامة. يلا الله وياك، لا تظل بالشمس هواية واشرب مي هواية. ها ماما أنا ما راح أروح على الغابات، أنتوا روحوا رجاء. ثولة غابات إيش؟ أصلا ماكو لا غابات ولا شيء، إحنا رايحين نسبح. صدق والله؟ والله ينخاف منك ماما. تاكسي الأماني حي.